السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكبر مشكلة بتقابل أصحاب قنوات اليوتيوب وأصحاب المواقع اللي هم كمان بيبقوا أصحاب حسابات جوجل أدسنس، وهو إثبات الهوية. إثبات الهوية على الرغم إن إحنا اتكلمنا عنه قبل كده كتير، واتكلمنا على الطريقة الصحيحة اللي نثبت بيها الهوية بتاعتنا وأسباب تعليق الحساب، إلا إن برضه في مشكلة بتقابل الناس من خلال إثبات الهوية عن طريق البطاقة. وعشان كده أنا جايب لكم النهاردة خبر حلو هيريح ناس كتير وهيوفر عليكم كتير في موضوع إثبات الهوية، إنك بتبعت البطاقة أو بتبعت الهوية ومفيش رد وخلافه. النهاردة حصل تحديث من جوجل أدسنس، هو لسه ما تعممش، لسه تحت التجربة، ممكن يظهر عندك ممكن ما يظهرش عندك، لسه الموضوع تحت التجربة، وهو إثبات الهوية عن طريق فيديو. جوجل أدسنس هيحل مشكلة إثبات الهوية من خلال البطاقة، إن إحنا بنبعت البطاقة ونستنى أسبوع واتنين وشهر ومفيش أي نتيجة. هيبقى الحل إن شاء الله عن طريق إرسال فيديو. فأنا معايا صورة فيها الموضوع بتاع التحديث ده ظهرت في أحد الحسابات، وفيها التحديث الخاص بإثبات الهوية عن طريق فيديو. فيلا بينا كده نروح ونعرف إزاي لما تظهر في حسابنا إن شاء الله نبدأ نتعامل معاها. إزاي هنبدأ نتعامل مع إثبات الهوية عن طريق إرسال فيديو. أهلا بيكم مرة تانية يا شباب. ده التحديث اللي أنا أقصده، أو الرسالة اللي ممكن تظهر لك في حسابك على أدسنس وأنت بتعمل إثبات للهوية. إثبات الهوية هيكون عن طريق فيديو، ولكن لسه الميزة دي أو التحديث ده زي ما قلت تحت التجربة. مكتوب هنا إيه؟ تم اختيارك، طبعا هو يقصد هنا حساب الأدسنس، للمساعدة في اختبار عمليات إثبات الهوية في أدسنس، تتميز بالسرعة والبساطة وتهدف إلى تحسين تجربة المستخدم والحماية من الاحتيال. يعني علشان الناس اللي بتثبت هوية الحساب بهويات تانية وتبيع الحسابات، دلوقتي هيبقى فيديو، فلازم الشخص اللي هيبقى جوه الفيديو ده أو اللي هيظهر في الفيديو ده يكون هو شخص صاحب الحساب. تتم معالجة هذه العملية الجديدة من خلال أحد شركائنا وتستغرق بضع دقائق. يعني جوجل تعاقد مع شركة لإدارة الموضوع ده عشان إثبات الهوية من خلال الفيديو، لأنها تستخدم الكاميرا. أنت هتصور نفسك بالكاميرا لتأكيد الهوية. لا تخزن أو تعالج جوجل البيانات التي يتم جمعها ولا يتم استخدامها إلا لأغراض إثبات الهوية في أدسنس. يعني أنت لما تبعت البطاقة بتاعتك أو تصور نفسك فيديو، إحنا مش بنحتفظ بالبيانات دي. كل اللي إحنا بنعمله بنتأكد إن أنت فعلا صاحب الحساب، بنثبت هويتك يعني، وبعد كده الحاجات دي بتتحذف تلقائيا بعد 90 يوم، بعد 3 شهور. سيتم نقلك إلى الموقع الإلكتروني تابع لجهة خارجية لا تتحكم فيه جوجل. الجهة الخارجية اللي هو الشريك اللي جوجل متعاقد معاه لإثبات الهوية عن طريق فيديو. من خلال الانتقال إلى الموقع الإلكتروني، بمجرد ما تدوس على كلمة اتخاذ إجراء، معلش هي الصورة مش واضحة قوي، مجرد ما تدوس على اتخاذ الإجراء هتروح لموقع تاني اللي هترفع من خلاله الفيديو، أو بقى الطريقة اللي لسه جوجل يعني هيقولها في إثبات الهوية. لما تروح للموقع التاني ده، أنت تقر وتوافق على أن جوجل لن تتحمل أي مسؤولية تنشأ عن أفعال أو إهمال الجهة الخارجية، أو عن الموقع الإلكتروني الخاص بالجهة الخارجية، أو عن استخدامك لمنتجات أو خدمات الجهة الخارجية. يعني أنت علاقتك بجوجل والموقع ده هو فقط إثبات الهوية. أي حاجة تانية ما بينك وما بين الموقع خارج إثبات الهوية، جوجل ملهاش دعوة بيها، مش هتبقى مسؤول عنها. هي فقط تستخدم الموقع ده لإثبات هوية حسابك على أدسنس عن طريق الكاميرا أو عن طريق الفيديو. ده يا شباب التحديث اللي ممكن يظهر وممكن ما يظهرش، لسه ما نعرفش، مفيش قرار نهائي بيه تحديث خاص بيه ان يتم اثبات الهويه عن طريق فيديو. لكن لحد الان انت بتثبت هويه حسابك في ادسنس عن طريق البطاقه، عن طريق الباسبور، عن طريق رخصه القياده، عن طريق الامور اللي احنا عارفينها والطريقه اللي احنا عارفينها. هكون سايب لك في الوصف فيديو بيتكلم عن حل مشكله تعليق الحساب واثبات الهويه، هتلاقي ده في الوصف وفي اول تعليق مثبت. حبيت بس اشارك مع حضراتكم التحديث ده لسه تحت التجربه، وان شاء الله يتم، ولو تم هيسهل كتير على المستخدمين. انت في اقل من دقايق زي ما جوجل بيقول هتثبت هويتك على ادسنس. الناس اللي بتبيع حسابات الادسنس تاخد بطايق اي ناس من على الانترنت وتعمل بيها حساب ادسنس وتثبت بيها الهويه، كل ده انتهى. انت عشان تثبت الهويه، وطبعا بشجع ان التحديث ده يبدا ان شاء الله، هو لسه الموضوع ما انتهاش يعني، لكن ان شاء الله التحديث ده يتم تفعيله، هتبقى حاجه ممتازه جدا. عشان اثبت هويه في حسابي في ادسنس لازم اصور نفسي فيديو، واكيد هيطلب ادسنس ساعتها انك تصور نفسك فيديو وانت ماسك الهويه بتاعتك، عشان يثبت ان الشخص ده اللي هو انا مثلا في البطاقه بتاعتي هو اللي بياناته جوه حساب الادسنس. شاركوني في التعليقات وقولوا لي رايكم في التحديث ده، هل انتوا شايفينه تحديث كويس ولا تحديث مش حلو؟ ولو عندك اي سؤال تاني طبعا سيبه في التعليقات. اشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.